بالله فسر لي علاش تلبسوا فيهم الجزيريه، انا فسرت. نحبوهم احنا هذه. تنطروا تنطروا. خاطرك شو من بعد يدير. يا وليني ايش بيك؟ اسكت بركة باش نفرح بيك. امين. السلام عليكم. لباشا، ça va؟ جو كبير على خويا تزيري هذايا. اخويا، ربي يحفظك. جا مع خويا من l'Europe، شاف الفيديوهات اللي نعملوا فيهم لهنا، قال لي عزيز امشي خششني نفكروا الدار دارك. ربي وبرا يعيشك. راني معاك، انا نشوفوا مع بعض. اول حاجة انتم تلبسوا ستيانات لهنا في بيت direct. باينه. مين اسكت، عامل برومو جوك مريق كان على الدراهم. ها. كاينه صح. كاينه الحبة هذه، الله يبارك، ها ما شاء الله عليها. l'original. باينة واقفه. عادي تلبس الارماكس انتم ها، ولا؟ لبسوهم نعم. هذه مزيانه، هذه شباب. شابه، ربي يبارك. شابه شبابه ولا شابه؟ شابة. ما شاء الله. عجبتني انايا، كاين الارماكس عنده سلعه، الله يبارك، عجبتني انا. كاين الاليت، عجبتني انا هذه، يلبسوهم احنا ثاني. هذه ساقيك تحرق قد ما تجيش قد. جيد جيد. لا لا، عادي صبعك يخرج لبرا. 75 70 برا، اخر موديل ها. بالله فسر لي علاش تلبسوا فيهم الجزيريه، انا فسرت. نحبوهم احنا هذه. تنطروا في المتروات. هذه اخر ما انا ننطروا في المتروات. اخر ما انتجت ام كلثوم. بالله تروح بها للجزائر ولا تمشي بها l'Europe؟ صديق، نمشي بها l'Europe، علاش نطلع بها نروح بها الجزائر كلها غير الغبار هذه. انا تشخشبت، هذا وين كان هذاك؟ هاي ليك. وين؟ يمي انت يا صاحبي، عندهم عينين الجزيريه صاحبي، ما شاء الله، يجيبوها لك يجيبوها لك. كي ندخل الحانوت نشوف مليح، علاش ما ها خشاشه الجزيريه صح والله، يخشوا امير ما شاء الله. قلت له نمشي المنصف بيه، سامحني في الكلمة امين، فهمتني؟ قلت له نمشي المنصف بيه، قال لي ليه؟ نحب في l'original. L'original كهو. هكا هو، c'est bon، هذه اللي عجبتك قست ركحت امورك. مليحة. صاحبي تمشيش ترجعني من l'Europe تقول ما جيش قد. مليحة. صوابعك c'est bon، احنا بالكتير. ندي هذه. مريق ما ضربكش هذايا، c'est bon. بالك مليحة، سلعه qualité، سومه مليحة. بوتيك فكرون، اللي باغي الهمه والحطه عند بوتيك فكرون المحطه. الله يبارك، سلعه وسومه و qualité يا.